زوجة شهيد بالشرطة الاتحادية. زوجك؟ بالشرطة الاتحادية. بالشرطة الاتحادية. اي مناشدة لصالح اثناء الواجب. شهيد اثناء الواجب. اثناء الواجب اي. زين. وصار لنا 20 سنة حقوق ماكو، لو يردون فلوس هواية لو زواجات متعة. يعني ما اي ما دا ينطونه. القاضي اطب للقاضي، قاضي وياهم. انت مسؤولة عن كلامك؟ مسؤولة اي مسؤولة، وواجه. يطلبون فلوس. اي وشنو؟ ويطلبون زواجات متعة. زين. وصار لي 20 سنة. وين؟ 20 سنة هي القيادة، القيادة هي راس البلد، القيادة الشرطة الاتحادية. وانا اناشد القائد مالتهم. زين انا 20 سنة متدمرة. انا متدمرة 20 سنة، لا احد يسأل علينا ولا احد يقول. زين وامراض مزمنة عندي، الله شاهد. زين يا هل يروح علي انقص من عندهم، يا هل يروح يطمطم على السالفة ويسكت. زين واني هاي السكة كلها رحت، حازم العرجي رحت، ما خليت مكان ما رحت. شو يقولوا لك؟ ما كلهم مطمطمين على السالفة ومكيفينهم. زين واذا تريد تاخذني للحاسبه، اذا عندي راتب اذا عندي شيء، حتى البيت واقع علي والله. انت منطقة ساكنة يمه؟ انا حرية وبالكاظميه، انا ولايتي الكاظمية. حياك الله. انا شيخنا ميثم عمران. والنعم. زين اروح له سنة هم 256 بالدولة، هو وهو بالخضراء هو، تدري لو لا؟ واروح له يعني سنة اروح له واجي كل شيء ما يسوي. زين ورحت الحازم الاعرج وهم نفس الشيء، يطلعوا لي منو هذول الداير المدار ذاك الفشار المحلو. زين ليش هيجي؟ مو انا بشاربهم؟ انا مو عراقية؟ انا مو بنت ولاية الكاظمية؟ بس قل لي انا اسال عليها سلاميه، انا من اهل الكاظمية كلها الي هاي. زين ما عندي لا راتب لا معيل، ما عندي دواء اروح للطبيب، يعني اروح اعالج نفسي. زين كل اوراقي موجودة. زين ونروح انا وياك ونشوف الحاسبة اذا ما طلع يعني كل شيء مناطيني شهيد وباثناء الواجب. زين يا سنة استشهاد؟ من 2005 لحد الان. النوب اذيه دا ياذوني، مو بس والله شنو طابقين ويا امه، امه اخلاقها مو زينة وعندها علاقات ويا الضباط. زين انا شنو ذنبي؟ امه من السادة الخرسان، ادري الخرسان يبوقون، بس قل لي ساده من الخرسان امه. بدون ذكر اسماء. أي. انت اليوم مناشدتك. اي احنا حق الرد مكفول. اي حق الرد. أي. مكفول. أي. زين. أي. احنا ما نتمنى قضية، انت عندك مناشده. أي والله. الى قيادة الشرطة الاتحادية. أي. وهاي مناشده. أي. الى قيادة الشرطة الاتحادية ولا مدير العلاقات والاعلام اللواء انور المحترم، تنظر بحال هاي المراة، والمراة حكت قضيتها، لكم حق الرد. المراة حكت احنا ما تكفلنا بالقضية، لكم حق الرد، رقمها راح يكون يمنا، رقمها موجود يمنا، تقدرون تخابرون عليها وشوفوا شنو الموضوع، شنو اللي يصير. قابل سعد معا كل شيء ما سوى، سعد معا كل شيء ما سوى. ذب رقمك وذب معاملتك، وهاي صار لي سنين. كفيلك هو الله. انت هسه مشكلتك يم الشرطة الاتحادية، عافية. يم وزارة الداخلية. مو رحت دا اروح، ما دا يخلوني اشوف القائد، هاي اولا. ليش ما يخلونك تشوفين القائد؟ يردون يساومون بشرفي، يعني يساومون بشرفي، اعطي شرفي. حشاك امه. اي يلا نشوفك القائد. زين انا القائد شنو اللي يضمن ينطينا حقي؟ وياك هيك؟ يحجون ويطفرون، ايش ما ادريك، يقولوا لك والله سافر والله النقل، هاي سوالفهم. ما تلزم لازمه على اليوم. انت مسؤولة على الكلام. اي حق الرد مكفول. اي زين عندي تهديد من عندهم موجود، اراوي للقاضي يهددوني اذا توصلين للقياده انسحلك بالشارع. اذا تريد هسه اشوف لك اياه او ادز لك اياه على الواتساب، شو تقول بعد؟ زين رقمك صار يمنا؟ اي عيني. وعلى وعلى الله وعليك، والله مريضه. على الله؟ والله واقع البيت علي والله. زين والله يخر. شلون عايشه؟ شلون عايشه؟ هذا ابني هسه دا يشتغل بالدليفري، عافني 5 سنين وتو رجع. يشتغل يعطينا 10,000 دليفري. وانت علاجك؟ وهو ابوه شهيد، يعني شاب يريد يتزوج، يريد يكون روحه. انا راح اسوي لك الشغلة. زين انا راح اسوي لك الشغلة. اي انت علاجك وتحاليلك ومعاينتك كلها بصحة بغداد الكرخ مجاني بعد. بلكي الله مال. لا ليش؟ بلكي الله باكر يخابروك. مال كبد مو يعني سهلة. باكر يخابروك. ان شاء الله بلكي الله موسى الكاظم. باكر انا اقول لك ان شاء الله وعد كلامي. اي عند التواصل وصحة بغداد الكرخ ودكتور وائل الكبيسي. مدير صحة بغداد الكرخ، وراح تتصل بيش دكتورة سفاده مديره الاعلام، إن شاء الله. وتروحين شنو امراضك يشيكوك ويفحصوك، وان شاء الله علاجك توفر. هذا انا اللي حسوي لك اياه. والحق الشهيد. اما حق الشهيد، انت وصلتي مناشدتك، وحق الرد كان ان شاء الله هم راح يردون، واكيد 1,000,000% ان شاء الله راح يتصلون بجنابك وتتوجهين. من يتصلون عليك الاعلام مال القياده، وانا متاكد ما يرضون على هذا الشيء، زين، راح تروحين وتقابلين الفريق، زين. ان شاء الله. تقابلين بلكي القائد، قائد 20 قائد الشرطة سنة ترى الاتحاديه. مو شويه، 20 سنة والله. فريق صالح قمت أشتغل فريق صالح ما يقصر. بالمحلات. فريق صالح ما يقصر. زين. وانا متاكد راح يدزون عليك. أي. وانت ام ان شاء وبيك الله. ان شاء الله هالبركه. ان شاء.